السلام عليكم المشاهدين، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وسنة جديدة ان شاء الله تدخل عليكم الصحة والراحة وراحة البال ان شاء الله يا ربي. وبشي روية ديال الشتاء، الوقت بغات الشتاء، حنا خارجين واحد الخريجه ان شاء الله، حنا نتوما معنا. ايوا حنا خارجين مولفين الربيع ومولفين تتكون الشتاء، ولكن هذا العام لا اله الا الله، هذا العام ما كاينش الشتاء. اللي عنده شي شوية ديال الماء في البير راه تيسقي به، الزيتون كاع يبس، الاغلبية يبس. هنا الناس دايرين منيوره، حنا غاديين نشربوا كويس تاع عساي، حنا غاديين لواد مربيع. احنا وصلنا حدا هاد منيوره، المهم منيوره جناوها الناس، بقى المهم بقاو غير العواد تما غادي يحيدوهم وغادي يحرطوا، عاد يديروا تاني حاجة اخرى. ايوا حنا غاديين، هادو راه القوادس اللي كان فيهم الماء في الزمن الجميل، ملي كان باقي الماء وكان الخير. ايوا هاد العام تنتمناو يكون الخير ان شاء الله لقدام. هاد البلاصة راه كلها كانت تتسقى، وهاد الزيتون هذا راه دايرين الناس الكوتاكوت، دايرين حداه القزبر، عندهم الماء، عندهم البير، القزبر تبارك الله تيشهي ما شاء الله. ايوا حنا وصلنا للبلاصه اللي بغينا نشربوا فيها كويس تاع القهوة واتاي. ايوا حنا جبنا اللي قسم الله، حنا حاطينه فوق هذيك المينطه، فرشناها مع شي ناس، تنوجه لهم تحية في هذا النهار، حتى هما خرجوا معنا وونسونا. ايوا ها هو ولدي تيخوي فاتاي، وصاحبو بغى القهوة خواها ليه. ايوا اللي بغى شي حاجة يشربوها، حنا هابطين للواد دابا، ملي كنا وشربنا حنا غادي للواد، غير سميت الواد وصافي، ما الواد مشى في ايامو، ما بقاش فيه الماء، كلشي نشف، ما بقاش تيطلقوا فيه الماء، تيطلقوه تقريبا مرة في الشهر. ها نتوما تتشوفوا في الواد ناشف، وحنا تنصوروا في الغروب وصافي. وما كان هنايا تبارك الله مع الماء تتصوري الغروب تيجي واعر، ولكن دابا ما بقاش الماء. ما هادشي اللي بقى فيه، بعد اللي بقات فيه هاد القليته مسكينه ديال هاد الماء، لقينا الطيور تيشربوا منه. ايوا ما شاء الله وصافي، تنطلب الله يرحمنا بالشتاء. ودابا طلعنا من الواد، لقينا هاد الناس تا هما حارطين داك القمح، عندهم البير دايرين حداه الفصه. وحنا راجعين لدارنا دابا. هذا هو الفيديو ديالنا، تنتمنى يعجبكم ان شاء الله. وشي ناس دايرين تما النحل راه هو. ايوا تنتمنى يعجبكم هادشي. ايوا سنة سعيدة، وتنتمنى هاد العام ان شاء الله تكون فيه الشتاء ان شاء الله، وتكون فيه الخير. والسلام عليكم.